مرحبا جميعا، معكم خليل من خليل فلوجز تي في. جايز اكيد عرفتوا انه اليوم رح اطلع جرب اقتل الخلد. صراحة الخلد رح يجنني. معنا هلا بحدود الساعتين ساعتين ونص، وبهذا الوقت رح جرب اني اقتل الخلد. بس قبل ما نبلش خليني اقول لكم هذا الفيديو عن شو رح يكون. اول شي رح جرب اقتل الخلد لاخر مرة لان صراحة عن جد تعبني، وتاني شغلة رح نشوف كيف فينا نكبر النبتة بطريقة اسرع من العادة. في شغلتين بعد بدي افرجيكم اياهم قبل ما نبلش. شايفين حبة البندورة؟ هيدي أول حبة بتبين بالنبتات، ما في شي مبين إلا هيدي حبة البندورة. وبتتذكروا قبل بمرة فرجيتكم على الفاصوليا كانت يبسانة على الآخر، طلعوا كيف صارت. هاي الفاصوليا اللي كانت صفرة قبل بمرة كسرت لها راسها وكل شي ورق أصفر شلته عنها، رجعت طلعت ورق وأكيد رح ترجع تعيش. أول بيت رح أحفره هو هيدا. صراحة هيدا هلا شفته وحاسه بعده جديد. بدي اجرب فرجيكم بس اذا قدرت كيف بيكون بيت الخلد. شايفين؟ كله بيكون حافر تانلز انفاق تحت الارض. فاللي بدي اجرب اعمله هو شيل تراب من هون شوي، حتى لما شوف الخلد جاي بضربه بالشوكة بعتقد رح يموت يعني دغري. وهلا رح احط الكاميرا، اول ما نشوف التراب بلش يطلع دغري رح نضرب بالشوكة، وعلى الارجح انه دغري رح يموت. بتعرف شو اللي بيقهر؟ اللي بيقهر انه هديك المرة فتحت هون بيت خلد، تركته 10 دقايق، رجعت لقيته مسكره. هون كنت فاتح بيت خلد، قلت عنه 10 دقايق اجيت لقيته مسكره. هلا قاعد هونيك تلت ساعة وما عم ببين. فرح جرب غير المطرح ورح جرب افتح بيتين تانيين، يعني بركي كان حظنا حلو وبين معنا هون. رح جرب اول شي افتح هيدا البيت. على الارجح لقينا بيته، طلعوا شايفين كل الخشبة بتفوت هون. هديك المرة ب10 دقايق الخلد كان سكر هون. رح طل بسرعة على هداك البيت وارجع اجي نشوف اذا ببين معنا شي. جايز ما صدقت شو شفت هلا. كنت قاعد عم بعمل اديتينج وبلاقي حالي انه بعد ما فليت عن الجور عن بيت الخلد ب 13 ثانية اجا الخلد ورجع فات. وانا شو ضيعت ساعتين من نهاري عليه بس كرمال المحه حتى اضربه واقتله وشقفه. بس شوف قد منه محتال، اجا ورجع فات ماشي بعد شي 10 ثواني رجع فات. بس بعد رح احفر هيدا البيت، وما بقى رح احفر شي بس رح انطر. يا جماعة رح جرب بعد احفر، اذا بين معي شي رح فرجيكم، اذا لا خلص هذا الفيديو ما رح ينزل. الي ناطر اكتر من نص ساعة على هيدا اخر بيت، اخر جورة عملتها والخلد ما طلع. مرة الجاية لما ارجع رح اجي فرجيكم، اكيد رح يكونوا مسكروا للبيت الخلد. صراحة انا ما بقى معي كتير وقت، مضطر اني فل. يمكن هيدا الفيديو حط منه شي دقيقة ونص فرجيكم بس شو عملت وبنرجع بنكمل الفيديو. مرحبا من جديد، كيفكم؟ شو اخباركم؟ جايز كان مثل ما شفنا بالفيديو اللي قطع، جربت اني اقتل خلد بس ما زبطت معي. فحاليا رايح وراح نكون عم جيب سواد الدجاج من عند عمو جورج اللي عملنا عنده مناقش اخر مرة. في هو عنده ان او انين دجاج، رح ننظفهم لنجيب السواد تبع الدجاج، بنشيلهم ونحطهم بسطل بنغطيهم ليخمروا، وبنرجع نتركهم 3 ايام وبنرجع بنسقى فيهم. فيلا رح نتلاقى دغري عند عمو جورج. حاليا وصلت عند عمو جورج. قبل ما نروح على الان بدي فرجيكم بس الفقاسات اللي عملوها عمو جورج. هو بيعمل فقاسات والصيصان اللي عنده
بس هلا هالفقاسة ما فيها بيض يعني. هون كل شي ترموستات وقشة كرمال البيض يفقس. هون في هالفقاس فيها بيض او الصيصان. وهلا خلونا نروح على قن الدجاج. بركي شي نهار نعملكم فيديو من الصفر، من وقت ما نحط البيض بالفقاسات لبعد ما يفقسوا. يعني ما بعرف اذا بتحبوا هيك شي اكتبولي بالكومنتس. في هيدا القن اول شي رح ننظفه، نشيل السماد ونحطهم بهيدا السطل. وجبت كمامة لأن الريحة مش كتير يعني هالقد محبذة. فيلا خلونا نبلش بالشغل. هلا رح نروح على هذا القن. كيف وين الدجاجتين اللي كانوا هون؟ ثلاثون دجاج ولا في هيك بيناتهم؟ لا هذيك الجراي صعب ديك. هول كانوا هون، نطوا من هون لهون. دجاجة الدجاج علينا. وهيك بنكون خلصنا السواد من سواد تبع الدجاج. طلع السطل تعبى على الاخر. خلونا دغري نتلاقى بالارض وبنرجع بنشوف شو رح نعمل. باول هيدا الفيديو لما حفرنا للخلد قلت لكم انه مرت الجاي اكيد رح يرجع يجي يكون مسكره. تطلعوا شايفين اجا ورجع سكر محل ما فتحنا. هلا اكيد انا لو نطرت يمكن بعد شي ساعه زياده اكيد كان ببين، بس المشكله انه انا ما كان معي وقت. على كل حال ما بيأثر. هلا هون رح فرجيكم جبت سطل زياده لانه هداك السطل انطلع على الاخر. رح فضي نصه بتاني سطل بنعبيه مي نغطيه ونتركهم 3 ايام. رح نحط حجار عليهم كرمال الكرتونة ما تطير. هيك هلا ب3 ايام بيتخمروا كتير منيح، ومن هلا ل3 ايام رح ارجع اشوفكم. اليوم الثالث يا جماعة. اليوم رح نكون عم نحط سماد دجاج للنبتات. اول شي اشتريت هيدي لعبي فيها السماد، وخلونا نشوف كيف صاروا سماد الدجاج وبنرجع بنشوف كيف بنحطهم على النبتة. اهم شي انتو عم تفتحون تبعدوا راسكم من فوقهم لانه ريحتهم بتكون كتير بشعة. وعلى فكرة امبارح جيت انا حطيت لهم كيس لانه على اساس قال يمكن اليوم تشتي، فحطيت لهم كيس حتى اذا شتت ما تفوت عليهم المي. بس لتعرفوا اللي بيفيد بسماد الدجاج لما نخمره نسبة الامونيا لما تطلع هي اللي بتخلي النبتة انه كتير بتكبر. اول شي بدنا نعمله هو انه نسقي النبتات بالمي، لانه لما يكون الشرش تبع النبتة منشف ونجي نحط له السماد وتشرب النبتة دغري السماد دغري بتحترق. فاللي بنعمله بنحط مي، بنجيب السماد بنحطهم وبنرجع نسقيها مرة تانية. وهيك بنكون خلصنا. صارت الساعة 1 من الساعة 10 تقريبا هون، يعني صار اليوم بس بحدود 3 ساعات. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو
وهيك بنكون وصلنا لنهاية هيدا الفيديو. ما تنسوا تعملوا لايك وسبسكرايب. باي.